أشكر ضيوفي، لكن عندي كلمة. العراق فوق ضيمة ومشاكله، النوب تعال تحمل مشاكل وصراعات دول الجوار. والله ما ناقصنا، البينا مكفينا، ومشاكلنا الأمنية والخدمية ما حد حالها ولا واحد يفكر بحلها، بس منشغلين شلون راح يصعدون بالانتخابات، ومنو هسه يفكر بالاستحقاق الانتخابي وبالأغلبية السياسية، ولا كأنه البلد عايش بأزمة خانقة، بطالة وكهرباء ماكو، والمستشفيات الحكومية جاي تتراجع، والناس أيست والله، وجاي تروح للمستشفيات الأهلية، الهند، لبنان، واللي ما عنده يقتله المرض ويموت. شنو الأزمة اللي حليتوها؟ شنو الأزمة اللي حليتوها حتى تقنعون الناس تنتخبكم؟ شنو برنامجكم الانتخابي الجاي؟ العراقيين عرفوا كل الزين إنه هاي الطبقة السياسية ما تخدم ولا تقدر تخدم الناس. الناس عرفوكم وعرفوكم دائما تخدمون مصالحكم الحزبية. نتحدث عن البعض، لا تزعلون. تصبحون على وطن آمن، في أمان الله.